بطل حفوظة، يلبس على موضة، بطل يلبس حفاظة، ابن الننن ويانا. امبيه امبيه نار، شنو هالكياتة؟ ودي اخطفك وابوسك من هلك. عمري عمري عمري، شنو ما حبيتي؟ ما حبيتي شنو؟ طالع اليوم طفلة cute. شنو ما حبيتي؟ قولوا لك يعني ما حبيتي شكلي؟ شنو الوضع؟ أنا هم صوتي، أنا هم صوتي، أنا هم صوتي، أنا صوتي. اي اي بطل يلبس حفاظة، يلبس عن موضة. guys أنا هذا اللون أبد ما حبيته، لأنه ما ضارب ويا لون العدسات بصراحة، ما ضارب ويا لون العدسات اللون. لا ليش كانن حلوات؟ دا ها هي guys، شنو دا شنو طفلة احنا، اطفال احنا حاطين هاي معودين. صح انا طفلة بس مو لهالدرجة. الشارع يا معودين، بعد ما اطلع بالشارع والله سارة ما تقبل. بعدين انا هيك يعني اطلع بالشارع اروح اتمرض، خير والله اتمرض.